السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم يا جماعة راح نشوف تحديث جديد اللي هو تحديث الإطفاء. ونشوف الحريقة. طبعا آسف إني تأخرت على القناة وغيرتها، إن شاء الله راح نرجع قناتنا. يلا خلينا نبدأ. شفت الحريقة. طبعا سيارة الإطفاء من هنا. أنشر هذا محجب. طبعا نفس الإطفاء من قبل. خلينا بس دقيقة أحط هنا. سيارة الإطفاء. أشوف تطفى من ديك ولا إيش؟ بنحرك. فاعل مدني. شوف الحريقة يا جماعة. خلينا نحرقها. طبعا هذا الشاش. خلينا نرش. طب خلينا نشوف شوف الرسالة اللي يقول عنه. طب خلينا نسوي كذا. طبعا لازم تخلون ذا شغال. استنى بيسوي شيء. كيف يكون شغال؟ أيوه. حطون هذا اللي فوق وامسكوا مسدس وبخور. بخور البقالة عشان لا كيف؟ بقال مفتوحة. نحن بخ. بموت. أنا بموت. خليني أهرب. أنا بموت. إيش في الأطفاء؟ كتمة. يشوف ذاك. نروح نتساهم فيهم بخ. يلا بخ. واه خلصنا المهمة على خير. يلا خلينا نروح. بس ايش تسوي؟ خلينا نركب سيارة. طفي هذه. طبعا أنا سويت مهمة من قبل بس يعني نسيت أصور لكم. سامحوني. خلينا نشوف الأخبار. وي. يلا المهم اللي بدأ. ولا قل لي. استنى يقول لي روح هناك. وشوف محل السكري قاعد يغرق. شيخ الإطفاء المدني. أو محل السكري هذا المكتبة. خلينا نتجوه. بنزل أجيب الشاش. طفوا حريق مدني. طفي. يا جماعة راح أموت. ايش هذا؟ وين رجل حقي؟ خلينا نجيبه. بسرعة خليه. كيف يتحرك؟ راح أموت. خليني أقوم أسوي الحريقة. راح أموت. لا أنا راح أموت من جد. خليني أروح أشوف هذا. نركب. شغال. يا جماعة كنت راح أموت. طبعا يا جماعة أصلا هذه 28 إطفاء. يلا طفي. كنت راح أموت. أخيرا طفينا. لازم أصبر أتعالج في المستشفى. لا صار ما يدور. راح أكون شوية أغراض أجيكم. نوقف أطفاء. السوبر ماركت لي ما في حد. ما ندري. شوية خلينا ناكل. والله حلو الحمد لله. بسم الله وآخره. طبعا كل لما تاكلوها لازم تقولون بسم الله.
إن شاء الله يا جماعة الخير المرة الجاية راح نسوي لكم فيلم عن ما بالبيوت. طبعا أقول لكم شيء لا تقول لحد، ها ترى هذا سفر خاص. بقول ايش ده سفر خاص، خلاص ما يحتاج. يلا خلينا نروح على المهمة. يصح مش بصير شوية بس، خلي شو مويه. افتح. هاي مفتوحة. هذا الشيء ايش بيصير؟ ما تنفتح. انفتحي. كيف تنفتح؟ بس محتاج. طب اخذ هذا الثلث دقيقة. ايش هذا؟ ما ادري بس خلينا نجيب ثلث. طب مالك من هذا؟ استنى يا جماعة اللي شفتوه قبل شوية من الشاشة لا حتى اسم. طيب استنى باش اجيب الثلث. جبته. تفضل احط هنا. ايش هذا؟ يا جماعة لا تدخل حتى. طبعا المهمة خليها شيخ الدفاع المدني رشاش. طبعا هذا حريق كثير لازم ما نموت. لازم اروح شغل اللي فوق. هذيك شغل. ايش هذا يا جماعة؟ في شيء شفتوه؟ خلينا ننزل نتأكد. خلينا نشوف فوق. في حاجة شفت كذا نار. خلينا نروح. طبعا السرعة بطيئة عشان ايش؟ الساعة مدري. اسم الحق لازم نزود السرعة يا جماعة. لازم نزود السرعة. طبعا بعد بس تحكمت السرعة 200. طبعا حس كذا مرة خطير يا جماعة انتبهوا. شفت الرجال؟ يا جماعة في حريقة جت. جت مرة ثانية. شوفي خلينا نمشي. طبعا جت معانا اللي بعد يا جماعة. يا جماعة نسيت أقول لكم شيء. أنا أمزح معكم. أمزح بس نسيت أقول لكم إن رحنا عدينا المقطع وكملنا 10 بيوت. تعرفون أنا والله ما أقدر أكمل. إن شاء الله في السلسلة الجاية في حدث ما بالبيوت إني أسوي لكم. لأن يا جماعة الحين أنا تعبان. أنا طبعا راح أسوي لكم والله ما أقدر أوصل 20 بيت. إن شاء الله في السلسلة الجاية راح أسوي لكم فيلم وحدث كمان. طبعا الفيلم ذوليك تتوقعون ايش الفيلم؟ الفيلم راح يسوون معاي وراح يصوروا ان شاء الله معانا واحد مشهور ان شاء الله. اقول ان شاء الله. طبعا المشهور اللي بيسوي معي هذا صار في المدرسة. خلينا نمشي. مفرمة